السلام عليكم البنات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. الفيديو تاعي لقاكم بصحة جيدة. حبوباتي سمحوا لي على la voix، راكم عارفين la grippe اختي، ما تروح ما تروح. ايا دهمت هنايا من جيت طالعه للدار، دهمت حبيبتي sorry، بوركت لها على الحانوت، الله يجعلها تجارة مربوحه ان شاء الله يا ربي، وتوسع وتوسع ان شاء الله. عندها ما شاء الله والله عجبوني حجابات، عندها tissu تاعهم ما شاء الله، شيرات تاع الصيف تاع الشتاء كيما بغيتي، ومازال غادي تزيد المفاجات parce que غادي تجيب cosmétique تاع الكابا، وحنا نبغوا صوالح الخارج، نبغوا صوالح الخارج نموتوا عليهم. مهم غادي تجيب وغادي نزيد من بعد ندير لكم فيديوهات ان شاء الله بربي. درت لها هاد ال publicité شيرات، ونعرف العقلية تاعها كي دايرة، ونعرفها تبغي هاد التجارة وتعاون القليل. وهذه اختي، هذه ماشي صاحبتي، هذه اختي. ربي ان شاء الله يجعلها تجارة مربوحه وتشوف الخير على هاد الحانوت ان شاء الله اللي عندها فيه كلش كلش ما شاء الله ما شاء الله والله تبارك الرحمن. راه جديد، شوفوا الفيترينا راهي تقول لكم راني هنا جديدة جديدة. وهذا الازدال اللي راه داير حاله، والبنات كاع راهم يبغوا يديروه، المتزوجات كاع البنات راه عندها كاع les qualités وكاع les couleurs. مرحبا بكم الشيرات في حاسي مماش ولاية مستغانم، اللي ما زارهاش مرحبا.